على طار الشباب، اخر فتره يمكن من يومين او 3 ايام كان هناك يعني بعض الفاعلين في الشارع الكويتي ضد موقف زياره سميره رجب، الوزيره سميره رجب الى الكويت والقاء محاضره عن الوحده الوطنيه، وبعد ذلك خلاص انتهى الموضوع، وكان الرفض بسبب انه تمجد صدام حسين والى اخره. يعني في الوجه المقابل، هل نجد مثلا رفض لمثلا حزب الله ورجال حزب الله في الكويت وتحركاتهم باعتبار انهم احد الذين ضروا الكويت وضروا الكويت؟ شوف، خليني نوقف شوي عند سميرة رجب. نعم. بعدين اقول لك عن الشق الثاني اللي تفضلت فيه. نعم. البعض جير رفضنا لزيارة سميرة رجب وبأنها تخطب فينا عن الوحدة الوطنية، كان الرفض واضح وصريح لموقفها من صدام السيء مساندة لصدام حسين، سواء في حياته أو بعد مماته. البعض جير هذا الموقف الرافض بأنه موقف شيعة ضد سنة طائفي، وبأنه موقف ضد البحرين وحكومتها. ايش العلاقة؟ كان واضح جدا ان رفض قدوم سميرة الى الكويت في هذا الوقت، لانها لا تمثل اي منصب رسمي. اول زارت الكويت كانت وزيرة. نعم. على عيننا وعلى راسنا، ما لنا هي احتراما لحكومة البحرين بانها منصب بحكومة البحرين. لكن اليوم لما تزور بصفتها الشخصية بدون أي منصب رسمي، وعندها هذا الموقف السيء من غزا الكويت ومن قتل أهل الكويت، لا نوقف ونقول كلمتنا انتصارا للكويت. فبالتالي من يحاول أن يجير الموضوع بأنه ضد حكومة البحرين نقول له لا تخلطون الأوراق. طيب ليش الحرارة بالهجوم دكتورة؟ يعني ليش الحرارة بالهجوم هذه على سميرة وما نجد الحرارة بالهجوم على حزب الله وعلى عماد مغنية؟ خل أكمل لك بس نقطة أرجع لك. هذا الحين احنا لما كانوا يتكلمون على موضوع سميرة بأنه ضد حكومة البحرين، نقول لهم أنتم خطآنين وتخلطون الأوراق. الآن نرحب بكل ما يؤتيه الترحيب من قوة ومن إخلاص بالشيخة هلا الخليفة. هذه بحرينية صح؟ نعم. نرحب فيها وعلى راسنا. نرحب بالأخت الأستاذة مريم الفقيهي اللي راح تكون من ضمن المتحدثين. نرحب بالأخ ما أذكر اسمه، يعني 3 راح يكونوا من البحرين، ما قلنا لا. لكن بالنسبة لسميرة هذه نقف ضد من غزا الكويت. مفهوم. اوكي، هذا الشق الثاني دكتور. لكن بالنسبه للشق الثاني اللي تقول لي والله ان نرحب ان احنا يعني ما نشوف الحراره المواجهه والانتقاد هذه حق الشق الثاني. لا اي احد يمس الكويت ويمس تراب الكويت بسوء نقف ضده بكل هذه الحماسه واكثر. يعني احنا شفنا تهديدات مثلا من بعض قيادات الحشد الشعبي، ونجد هنا مثلا نواب وبعض الشخصيات يمجدون. انا ما اتكلم انا شوف انا ما يعني اتكلم عن غيري. اكيد لكن انا اتكلم لك عن نفسي. احنا الفرق اللي فرق معانا هو حراره الهجوم. هذاك غزو اللي قاعد تمجد من غزا الكويت. صحيح. اللي من اساء الى الكويت بكلمه طبعا نرد عليه ب10. اكيد. لكن من غزا غير من يتكلم يهدد، رغم انه نرفض اي كلام ضد الكويت.